بسم الله الرحمن الرحيم، وما توفيقي إلا بالله. ورسالة توعية جديدة وسيراته 2012. طبعا العربية اللي معانا النهاردة 3 أجزاء، مغيرة النص الأمامي اللي فيه رقم الشاسيه، ومغيرة السقف وشغل بالقوايم الستة. طبعا احنا هنشوف كده مع بعض تغيير النص الأمامي اللي فيه رقم الشاسيه. طبعا العربية دي يستحيل ترخص، لان طبعا لما تروح المرور هتبقى في مشكله. زي ما انا شايفين كده مع بعض ان طبعا مكان الشغل النص الامامي اللي متغير، ومكان رقم الشاسيه مطموس طبعا من تحت الكرسي اليمين الامامي. والعربيه 3 أجزاء ومستحيل ان هي ترخص. طبعا العربيه دي نمر شرقيه. احنا طبعا كل مكان في طبعا الحلو في الوحش، شرقيه، منصوره، شبرا، كل مكان فيه تجار كويسين وفيه تجار طبعا مش كويسين. طبعا لما نشوف العربيه طبعا مغيره السقف ده طبعا كان لونه فضي زي ما احنا هنشوف كده مع بعض. احنا طبعا هنا فتحنا طبعا القوايم عشان نبص على السقف اللي متغير، هنلاقي الشغل في القوايم الستة. طبعا الهدف من رسائل التحذير اللي احنا بنقولها ورسائل التوعية ان انت حضرتك لما تيجي تشتري عربية افحصها، لان العربية اللي معانا طبعا حالتها سيئة جدا، وصعب ان هي ترخص، وصعب جدا يندفع فيها اي فلوس، لان القوايم الستة مشغولين. وقطع السقف، طبعا السقف بتاعها كان عادي، طبعا غيروا طبعا عربية تانية سقف تاني، جاب طبعا فتح السقف موجود فيه فتحة السقف زي ما احنا هنشوف كده مع بعض. وطبعا القطعية موجودة تحت ايدينا هنا، هنلف حوالين العربية طبعا ونشوف القوايم الستة اللي مشغولة. وطبعا احنا شفنا النص اللي تحت اللي متغير، طبعا عشان نحذر الناس. طبعا زي ما احنا شايفين برضو الشنطة طبعا هيبقى فيها شغل، سواء كان في قرون الشنطة او في الشنطة من اسفل. طبعا الشاسيه الخلفي متأثر زي ما احنا شايفين كده مع بعض. هنا الشغل موجود تحت ايدينا في الشنطة طبعا نتيجة الخبطة، لان طبعا العربية دي اتعرضت لحادثة قوية جدا. طبعا الشنطة من تحت ادي التوربيد فيه شغل طبعا، والعربية حالتها سيئة جدا، سواء كان الصاج او القوايم او الشاسيهات او الموتور او اي حاجه في العربيه. طبعا العربيه حالتها سيئه جدا. طبعا هنا برضو شغل في القوايم الخلفيه وشغل في الشاسيه الخلفي. يا جماعه خلي بالنا واحنا بنشتري العربيه، علشان العربيه بتكلف الاسره كتير زي ما احنا قلنا الكلام ده قبل كده كتير. كان معكم عبد الوهاب الخطيب من مركز الخطيب لفحص السيارات بمدينه نصر. دمتم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.